يا ربي، هي الشرابات بتروح فين؟ منك لله يا خميس، على طول مضيعها كده وبيقول لي انت اللي بتضيعيها، ان اشوفها تحت السرير كده. ايوه ايوه يا حبيبتي. مش عارف، هي مش موجوده، مش عارف راحت فين الست النكديه ديت. قوليلي انت عامله ايه؟ وانا كمان بحبك. طبعا هنخرج طبعا. ده انا هخرجك خروجه تحفه، هنروح السيما ونروح نتغدى بره. الواحد يفك شويه من الست النكديه دي. ايه؟ مالك يا خميس يا حبيب؟ اتخضت ليه كده؟ لا ده بتمقمق ليه يا بابا؟ لا مش بمقمق ولا حاجة على فكرة. ده أنا كنت بكلم واحد صاحبي. واحد صاحبك وبتحبه هتخرجه؟ بصراحة كده يا نوجة، أنا هقول لك الحقيقة. دي واحدة كده بكلمها عشان أفضفض معاها وأطلع غلبي فيها، وأبقى معاكي أنت بقى كده رايق كده وهادي. يبقى انت بتخوني عشان مصلحتي. قلبك كبير والله يا خميس. بقولك ايه يا خميس، انا سمعتك بتقول لها بحبك. هو انت اخر مرة قلتها لي امتى؟ افتكرت، يوم فرحنا. وبتقول لها هخرجك كمان. قولي بقى، اخر مرة خرجتني امتى؟ افتكرت، يوم خطوبتنا. يا نوجة والله ده أنا كلام بقوله لها كده وخلاص، ولا بخرجها ولا أحبها ولا حاجة خالص. خلاص بقى يا نوجة، حقك عليا. بقول لك ايه، عشان نلم الليلة دي تاخدي كام؟ أنا عارفك. بص يا خميس، انا عارفه انت مش هتتعادل. هطلع منك بمصلحة، هاخد 1000 جنيه. لا كتير، هم 500. هي 300 واخر كلام. مادية.